اسهل طريقه شوربة العدس. ينغسل العدس غسله كل الزينة، ونخلي له هاي الكمية من المي ونخليه على النار، ننتظره لحد ما ينشف، نشيل الرغوه. وبعد ما نشف العدس بهاي الطريقة راح نصيح حتى يتهدر في 5 دقائق الى 10 دقائق تقريبا. وبعد ما تهدر مدة 10 دقائق نهرسه احنا بالخلاط بايدينا، يعني بدون خلاط اطيب. وبعد ما هرسناه نخليه للمي الكافي، كمية المي اللي نريدها، ونضيف باقي البهارات، نحركه شوية ونضيف البهارات، الكركم والكاري وفلفل اسود شنو انتو تحبون، والملح وقليل من الشعرية.